سكورة هاد البلاصة تيعاودو عليها زوينة. هاديك هي اللي مشينا ليها العام اللي فات. الجماعة اللي تيديروا ال randonnée، الرياضات الجبلية، هنا غادي يبان لكم الأحمر، الأخضر، الزرق، كل حاجة بلون. شنو كتعني؟ راهما دايرين هنايا الأخضر يعني الممرات السهلة، الناس اللي عاد بداو بغاو يتريبي ولا بغاو يديروا الرياضة الجبلية هنايا، وانت غادي وكتطلع في ال niveau. كاين المتوسط، المتوسط هو الزرق، كاين في التازوطا في ادريش ياك، وكاين الصعب الاحمر حتى هو كاين في تازوطا وادرج. والسكوره، سكوره تتمتاز بواحد المناظر الغابويه واعرة، جنة كما تيقول حديقة المغرب. وكاين الممر الصعب جدا الخضر اللي كاين هي في تازوطا. صباح الخير les amigos، كلشي مزيان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم الصباح دابا عرفتي نط مسخسخ دق رجلي كلها فيها قطع اللحم على ديك المغامرة اللي درنا البارح. نتمنى يعجبكم الفيديو اللي فات. المهم جيت بالليل نعسنا كاو وبدنا هنايا عند واحد الدار عند واحد الصديقاتي، الصراحة واحد الجو panoramique. المهم دابا غادي نوضو، غادي نبدلو حويجاتنا، نجمعو ال partage ديالنا وغادي نطلعو الراس لهيه تما. واحد تكون واحد البلايصه هي فينا نحطو فيها la tente ديالنا، والبلايصه حنا اللي فيها قمم جبال ادرج. دابا حنا في جماعة ادرج تقريبا، دوك البلايص زوينين، هدوء، يا سلام. المهم تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر، وبما نمشيو نفطروا قالوا على من عتقوا الروح بعدا، وغادي نهزو عاوتاني partage كما قلت لكم، وغادي نحطوا la tente ديالنا تما وندوزو النهار ونبارطاجيو معكم داكشي كاع اللي درنا. يلا peace. غادي خارجين ضربوا شي واحد 15 كيلومتر تقريبا باش نمشيو نجيبوا الخبز. البارح قفرنا مع جينا مسخسخين كتيبان لينا النعاس. دابا نمشيو ال village هنا قريب نجيبوا الخبز ونفطروا ونكملوا ال vlog ديال اليوم ان شاء الله. الدراري المهم احنا دابا وصلنا البلاصة اللي غنطونطيو فيها، طلعنا الفوق في الراس ديال الجبل في واحد البلاصة يا سلام. المهم انا راسي la tente وداك الشيء ديالي، ومنين نسالي غادي نوريكم واحد ال views رائعة. Salut amigos. المهم حنا باش يلا ارتاحينا واحد شوية، دابا خرجوا نوريكم ال view، ال view اللي قلت لكم. البوطه ديال الدريري. انتم يا سلام. نجيو تبردوا هنا شوية. الله. المهم ها هي بلاصة كنا نريحو هنايا كي جاتكم ريلاكساو شوية. غادي شوية خلينا شوية ديال الزيت بلديه على وديت، هاي على وديت تقطيع اللحم، حيت البارح دوك المضايق اللي مشينا ليهم في مضايق شيدر، ال gorge الاول وال gorge الثاني، تيصعب بزاف ولكن تستاهل، بلاصة زوينة. المهم نتمنى يعجبكم ال vlog ديال اليوم، وبقاو معنا مازال نصايبوا واحد الكيكه ديال اتاي، موراها غادي نتشلبخو في la piscine شوية، نحيدو شوية ديال stress التعب. يلا تهلا. ها هي زعيطره اللي خدينا من جبل هذيك البلاصة، سبحان الله تينوض فيها الزعتر وما ينوضش فيها ازير، وهاد البلاصة ينوض فيها ازير وما ينوضش فيها الزعتر. نديرو بيه شي بريريد وناضي بهاد ال view زاد. يا سلام، ها هو البراد. المهم ايوا هو ازير، حيدوه من بلاصتو. كاين نحل بلاصة فيها عامر نحل، نحل هنا تيرعى في هاد الورد هذا. غناخدو ازير مع زعيطره وغادي نصايبو دكيكه. يا سلام، صايبو الدكيكه دابا باش نشربوها. هانتوما ازير بلدي، زعتر من الجبل، وزعيطره حتى هي من الجبل. هادشي جبدناه حنا بيدينا. يجي السكرات. دابا خاطر les fans ديال باتكس. عجيب ميتو كامل ما بقاوش، ولكن نحاول ندير. يلا سير. تحت الماء. جبل كلاني داسة. دابا الراس ملي تيكون فيها ال casque تيبقاش يتسمع الصوت مزيان. هو الجميلة ناضي، الجميلة ناضي اللي طيبة ناضية معتبرة. هاتي الطبيعة تتاكل هكا في الطبيعة. ان شاء الله مرة أخرى عاوتاني نديرو شي فيديو شي غابة ولا شي لعيبة. الحمد لله. وي قربت عليها. هذاك الزيت نيوريشيني ديال ال bio جيب نشوفو. ها جيب وراها المشاهدين. شي حليب شي حليب huile d'olive vierge يا البكر، ديك الزيت الاولى اللي تيخرج الزيتون الاولى. كلينا منها شوية. يا سلام.